السلام عليكم خوتي الفنانة وحتى الجمهور. بغيت نقول لكم اولا نعطي الرأي ديالي في واحد القضية اللي شائعة بزاف، الشهرة بعد الموت. كتلقى فنان عنده مسيرة ديال 36 سنة، 40 سنة، 20 سنة، كيتقاتل وغادي عنده disque ديالو، عنده جمهورو، ولكن ما معروفش ديك المعرفة اللي خصو يتعرف، يعني ما خداش حقه. كتلقى الفنانة خوتو وصحابو والناس اللي دايرين به ما كيبارطاجيوش الأعمال ديالو. عمرك تلقى شي فنان معروف بارطاجا شي أغنية ديال شي فنان يلاه بادي أو لا قديم ولكن ما تشهرش، ولكن une fois كيتوفى كيبارطاجي العمل ديالو أولا تصويرتو، كيذكر المهنة ديالو أولا الأغاني ديالو اللي دار، يقول إنا لله وإنا إليه راجعون، وكيساهم في الشهرة بعد الموت. هذاك الفنان اللي مات بارطاجيتي الأغاني ديالو أولا تصويرتو ما عندو ما يستافد. الرحمة فعلا الناس غيترحمو عليه، ولكن راه كاينة واحد الفئة أخرى غتقلب على الأغاني ديالو وغتقلب على الأعمال ديالو. إلا غتعاون خوك عاونو بحدو حي، أما لا مات عابر ما تبارطاجي الأعمال ديالو. شكرا لكم، تهلاو.